السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نهضروا على الفريك. الفريك كجزائريين 30 يوم في رمضان بالفريك بيان سور. واش راح نهضر لكم اليوم؟ راح نهضر لكم كيفاش رانا نخدموا الفريك هنا في ولاية ميلا. أول حاجة احنا الفريك يتنحى ما بين نهاية شهر أفريل وبداية شهر ماي. علاه؟ لأنه في هذيك الفترة راح يكون الحبة تكون كاملة مي مازال طري. نشوطوه في النار بعد ما نديروه بوكيات ومن بعد نضربوه بكان شهراوه ولا حاجه باش نحيولو هذاك نفكو الحبه من السبوله، ولا نحكوه بين يدينا شغل نحطوه بين اليدين هكذا ونحكوه. المهم من بعد ما يبس نقيوه، نحيولو الحجر وهذاك البحريق اللي يكون فيه الحوايج اللي يكونوا محروقين فيه نحيوهم نقيوهم. من بعد ما نقيوه نغسلوه كما هذا راهو مغسول، ونحطوه نملحوه ونحطوه يشيح كما دوكا راهو نورمالمون كان في الشمس ويشيح. مي لا غالب الموفيتون شويه براك نتعرفوا الريح هذا ان شاء الله يكون ان شاء الله يكون ريح خير ان شاء الله. راح نخليوه يشيح من بعد في الشمس مليح ونديوه نرحيه ويكون واجد للاستهلاك. هذا هو الفريك. شوفوا الله يبارك الحبه ما شاء الله مخدوم منقي تبارك الله، يعني الله يبارك. كما شفتوا كما هذه نحيوها، هي يعني حبه نورمال عاديه ولكن جايه صغيره. هذه ما نحيوهاش، نحيو هذه مثلا كما هذا مثلا ها القشور تاعو يتنحى. مي اي حاجه مثلا نشوفوا فيها كحله ولا مثلا نحبها نشوفوها محروقه ولا نحيوها. وكاين اللي يشتي كاين اللي يشتي ريحه الحروقيه هذيك تاعو، يعني كما تحب. المهم احنا بعد ما غسلناه رانا ملحناه، وكاين اللي يزيدوا لهم يزيدوا له شويه تاع الاخر، يزيدوا له شويه تاع اللبن باش يتخمر، ولا ما باش يديروا به اللبن هذاك. مي حنا نو حنا نديروا له غير الملح وهذا ما كان. وبصحتنا ورمضان كريم ان شاء الله. بقاو على خير، مع السلامه.